السلام عليكم ورحمة الله. اليوم عندنا unit 76. طبعا بهذا ال unit عندنا استخدام ال the، شلون نستخدم ال the. انا ذاكر قبل مسبقا وارجع اعيدها مرة اخرى. الكلمة اللي تجيني بالبداية، يعني 90% الكلمات اللي يجن بالبداية يكونن ب the، يعني دائما. فخلينا نقول يعني تقريبا شبه قاعدة انه الكلمة اللي تجينا بالبداية هذه the. شوف هنا the bicycle، when was the camera يعني invented، ايش وقت تم اختراع الكاميرا؟ طبعا هي الكاميرا فد شيء معرفة، يعني طالما هي تم اختراعها اذا فد شيء احنا نعرفه. the dollar، الدولار. يعني هنا نحاول احنا نحكم المعنى، هم شوية مهم يعني المعنى. يعني شوف هنا I like to have the piano but I can't play the piano. شوف هنا كلمة البيانو مثل ما احنا ذكرنا، الكلمة اللي تذكر لأول مرة نستخدم ال a، اللي تتكرر نستخدمها ال the، ولكن من تجيني ببداية الجملة فتستخدم ال the، من تجيني ببداية الجملة فتستخدم ال the. فمثل ما تشوفون قدامكم، شوف هنا I'd like to have a piano، the piano مثل ما قلنا من تتكرر تصير the piano. زين، هنا اكو ملاحظة مهمة انه ال the تستخدم مع الصفات، ال the تستخدم مع الصفات، هذه هي صفات ولكن تاخذ ال the. the old، the rich، the poor، homeless، sick، the injured، هي صفات ولكن تاخذ ال the، مو مشكلة. فاذا اجتك صفة مو تجي تقول استاذ وين الصفة؟ لا لا، تاخذ ال the، ممكن تاخذ. كذلك عندنا بعض الدول the France، the Chinese، يعني الدولة اللي هي تكون الجنسية مو البلد، يعني مو the Iraq، the Iraqi هيك، يعني الجنسية. زين، يعني هذه كلمات، خصوصا الكلمات اللي تنتهي بال CH وال SH، يعني في الغالب ذول الكلمات ياخذون ال the، ياخذون ال the. زين، the French، شوف هنا the French الفرنسي، ولكن اذا اجت وراها اسم، يعني اذا اجانا اسمين، خلينا نكتبها ملاحظة، اذا اجانا اسمين فهنا راح نستخدم ال a، ما راح نستخدم ال the. A French woman، شوف هنا the French اجت بالبداية، دائما من تجي بالوسط 80% تكون a او an. مثل ما تشوفون هاي ايضا دول نستخدم لهم ال the، خصوصا اللي تنتهي بال ES وال CH. هذا بالنسبة لتمرين 76، unit 76.